السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نديرو فيه التصحيح ديال هذا الاختبار رقم 1 من الدورة الثانية ان شاء الله، الوليدات troisième année collège، يعني وليدات ال quatrième. كيف ما كتشوفوا، الاختبار هو هذا، يعني ال devoir ديالي هو هذا، في l'exercice الاول، l'exercice الثاني و l'exercice الثالث، هو شادو في ايدي انا. متفقين؟ انت ما عليك باطا غير توقف الفيديو، خذ واحد screen لهاد l'exercice الاول، هو اللي غادي يكون عليه ولا غيكون عليه التصحيح ان شاء الله في هذا الجزء هذا. l'exercice الاول اشنو؟ ولا غادي تلقاه في صندوق الوصف على شكل PDF. l'exercice الاول باطا اش كيقول لي؟ يقول لي soit x un nombre réel، وعطاني واحد. قال لي résoudre، يعني اول première question قال لي résoudre les équations suivantes. نشرح لك بالنسبه، قال لي soit x un nombre réel، يعني ليكن x عدد حقيقي. شنو هما les nombres réels باطا؟ هما الاعداد الحقيقية اللي كنعرفوا حتى 30، وما عاد غادي تقول لي عرف les nombres réels، les nombres. المهم بزاف تاع عندنا خمسة ديال الانواع اللي غادي تقراهم ان شاء الله في tronc commun ديال les ensembles. المهم دابا انت يا بطل داك x un nombre réel، يعني nombre réel يعني عدد حقيقي، 9، 3، جذر 9، ناقص 3، ناقص، المهم nombre وصافي. متفقين؟ زيد، قال لي اولا الله يرضي عليك résoudre les équations suivantes، يعني وعطاني 3 équations. voilà، première équation شنو هي؟ يعني قال لي حل المعادلات التاليه. voilà، اول équation عطاني الله يرضي عليك هي 3 x plus 5 égale 2 x moins 10. voilà، ملي كيقول لي يا بطل الله يرضي عليك حل المعادلة او résoudre l'équation، اش خاصني ندير انا؟ انا بالدور ديالي خاصني نفرز ليها بطل x. donc عندي هنايا 3 x plus 5 égale 2 x moins 10. اش خاصني ندير بطل؟ خاصني نجمع، الى عطاني بحال هاد النوع هذا خاصني نجمع ليه les x partie وهذوك les nombres، يعني الاعداد، في ال partie، يعني هنا في هاد la partie هادي غنجمع les x، في هاد la partie هادي غادي نجمع هادوك المعالم اولا les nombres ديالي. يعني 3 x، هاد 2 x غنجيبها هنا بطل، غتولي 2 x moins 2 x، يعني 2 x هنا كاينه زائد، الا جات هنا غتولي moins، égale moins 10 plus 5 تمشي الجهة الاخرى moins 5. الرضا، 3 x moins 2 x هي x بطل، x كنحطها، 3 moins 2 هي 1، ما كنكتبهاش هنا، égale moins moins كنحط moins وكنجمع هادو، 10 ناقص 5 هي 15. voilà، donc x égale moins 15. فرز يا بطل x. ملي كنفرز x اش كنقول ليه؟ يعني هذا هو الحل ديالي، هو la solution. يعني كنقول ليه moins 15، ناخذ المغاير، voilà، كنقول لها بطل moins 15 est la solution de cette équation. يعني يا بطل ناقص 15 حل لهذه المعادله. اولا كاين اللي كيقول ليه l'équation admet une solution est moins 15، يعني المعادلة تقبل حل هو ناقص 15. عادي جدا. دوزو بطل الله يرضي عليك ال deuxième équation اللي هي هذه اللي كتبان لك دابا في الشاشة اولا اللي هذه اللي غتبان لك هنايا، 9 x au carré plus 12 x égale moins 4. الله يرضي عليك نتايا وقف الفيديو، خدمهم قبل ما تفرج فيا، حيت ملي غتشوفني انا كنخدم فيهم غيبان لك هادشي هذا راه ساهل، يعني دغيا كيخرج بوحدو، غيبان لك كيخرج لراسو. mais ملي كتحاول معاه كتعرف فين كاينين عندك المشاكل بطل. زيد، ثاني équation هي هذه. اغلبية فيكم غادي يدير الطريقة ماشي صحيحه، ما غتخرجوا فيه. شو معايا، اغلبية فيكم اش غادي يدير؟ غيقول عندي هنايا premier terme، هنا premier terme، هنا deuxième terme. شنو هي الحاجة اللي كتعاود؟ هي x. غيقول غادي ن factoriser بها، يعني الحد الاول الحد الثاني غادي يعمل ب x. هنا اش غتبقى لي؟ غتبقى لي 9 x، حيت عندي x au carré، الا factorisé ت ب x غتبقى x و 9، يعني 9 x plus، هنا الا حيدت x غتبقى لي 12 égale moins 4. الا بغيتي تفرز x باطا، عندك هنا ضرب، شكون اللي غتجيب؟ غتجيب هاد القوس هنا، غيبقى عندك x هنا و x هنا. الا جبتي هاد x هنا غيبقى عندك x روينه باطا. مزيان. donc هاد الطريقة هادي ما مسلكانيش. اش خاصني؟ خاصني نفكر في شي méthode اخرى. ديما بطل. الا كانت عندي من الدرجة الثانيه، يعني second degré، يعني من deuxième degré، اش كندير؟ كنجمع كلشي في طرف واحد. كيفاش يا استاذ؟ 9 x au carré plus 12 x، هاد moins 4 جيبها هنا الله يرضي عليك، تولي plus 4 égale à 0. يعني هذه اللي جات هنا تولي moins، تولي plus، وغادي يبقى لي يا استاذ 0. هذه يا بطل، الا لاحظتيها مزيان وكنتي كتخدم بزاف ديال les exercices، غادي تبان لك بان هذه راها identité remarquable. او يا استاذ، les identités remarquables خليناهم في الدورة الاولى، يعني المتطابقات الهامة خليناهم في الدورة الاولى. لا استاذ، غيبقاو تابعينك حياتك كاملة الدراسيه، يعني باقي تابعين. زيد، هذه تقدر تجي تخدم ليا directe. يقدروا بعض الناس اللي ما عارفينش او لا بغاو يزيدوا يبينوا، او لا انا غنبين لك شنو هي هاد l'identité remarquable، كيفاش غتكتبها. 9 هي 3 au carré، ياك؟ و x عندي au carré، يعني كندير 3 x le tout au carré، هي الكل au carré، حيت 9 هي 3 au carré و x هي x au carré، يعني غتولي 3 x le tout au carré، كلشي au carré، plus، خلي هذا جي لهذا بطل، زائد هاد 4 ماشي هي 2 au carré؟ voilà، مزيان، يعني 4 هي 2 au carré، مزيان. هذا بطل كنديروه هنايا ولكن ما كنحطوش هكا. كيفاش كيتحط؟ هو 2 fois a fois b، 2 fois a اللي هو 3 x fois b اللي هو 2. اجي نشوف بصح واش هذا هو هذا. 2 في 3 6، 6 fois 2 12، ها هي، و x ها هي، donc ولا كيتكتب égal à 0. هاد السطر هذا غير مطالب انك ديروا ليا. هاد شحال من واحد غيقول لك واش ضروري ندير؟ لا لا لا، تقدر تجي نيشان وتحط الا كنتي مريقل. غير هو اخويا الله يرضي عليك، قلت لي هذا الا كان عندي a au carré plus 2 fois a b plus b au carré، اش كندير ليه؟ entre parenthèses، حيت عندي plus و plus، غتكون الاولى يعني identité remarquable numéro 1، كندير ليه هنا au carré، عاد هذيك égale à 0 تبقى هنايا. مزيان، كنشد هاد الاول، كنحيد ال au carré، 3 x كنحطها هنا. كنشد هاد الاخر، كنحيد ال au carré، كتبقى ليا 2 كنحطها هنا. voilà، يعني ولا عندي 3 x plus 2 le tout au carré égal à 0. مزيان، اجا بطل، الا وصلتي هنايا كيولي عندك واحد النوع ديال les équations. شنو هو؟ شنو هي الحاجة اللي غنرفعها au carré وتعطيني zéro؟ كتخدم deux méthodes، يا اما تقول لي شنو هي الحاجة اللي غنرفعها au carré وتعطيني zéro. باينه، واش غترفع un au carré ويعطيك zéro؟ راه un au carré هو 1، 2 au carré هي 4. يعني واش غترفع شي حاجة سالبه، négative؟ moins 1 au carré هي 1، moins 2 au carré هي 4. voilà، شنو هي الحاجة اللي غترفعها au carré وتعطيك zéro؟ هي zéro. يعني هادشي هذا خاصو يكون كيساوي ليا zéro باش الا رفعتو au carré يعطيني zéro. donc غنجي 3 x plus 2 égal 0. ما فهمتيش ليا هاد la méthode هادي؟ اش غدير؟ دخلها استاذ هنا ال racine وهنا ال racine، يمشي لي au carré مع ال racine، تبقى ليا 3 x plus 2 وتبقى ليا racine 0 اللي هي 0. هاد 2 هادي تجي هنا استاذ، تولي 3 x égal moins 2. هنا بطل عندي multiplication، يعني ضرب، يجي هنا يولي division، يعني قسمه، تولي x égal moins 2 divisé par 3 او لا sur 3. مزيان، هاد ال moins هادي soit تبقى الفوق، soit تجي لتحت، soit من الافضل تجي ليا هنا الوسط، يعني x égal moins 2 sur 3. الرضا، وهذا بطل هو ال solution ديالي، هو الحل ديالي. غنكتب عليه، غادي نقول ليه moins 2 sur 3 est la solution de cette équation. مزيان، ça va. يلا اجي معايا دابا حبيبي الله يرضي عليك، troisième équation اللي عطاني هذا الشكل هذا، عطاني الله يرضي عليك 4 x، عطاني deux fractions بعدا، جوج كروسون، قال لي 4 x plus 6 sur 6، عطاني x moins 1 على 3. الرضا، عطاني البطل هذا. مزيان، عطاني بحال هذا الشكل. هذه كتخدم ليا ب deux méthodes، كاينه الطريقة الاولى وكاينه الطريقة الثانيه، غندير معاك بجوج بطل. هنا افضل انك الا بانوا لك الكسور واحد ليا. هذا ال dénominateur وهذا ال numérateur، يعني هذا المقام وهذا البسط. وحد لي اخويا ال dénominateur، المقام، يعني المقام وحده. شنو المقام موحد؟ شوف، بلا ما دير 6 fois، يعني 6 fois 3، يعني 6 في 3 اللي هي 18، يعني 18. لا، 6 و 3 من العائلة ديال بعضياتهم، multiples ديال بعض، يعني مضاعفات بعضياتهم، متفقين؟ يعني كنحط الكبير فيهم، 6 6، مزيان. 6 فاش ضربتها باش بقات 6؟ بقات هي هي، donc 4 x plus 6 تبقى هي هي. 3 فاش ضربتها باش عطاتني 6؟ fois 2، في جوج، يعني هذه هي غنضربها في جوج، يعني جوج غنضربها في x ناقص واحد. ملي كاين واحد ال dénominateur الله يرضي عليك، كيمشي هذا مع هذا، كيمشي ليا. اش كيبقى عندي يا حبيبي؟ كيبقى عندي غير الفوق 4 x plus 6 égale شحال؟ 2 fois x moins 1. رضا، يعني هذا يساوي هذا الفوقاني، المقامات مشاو، رضا. يعني غتبقى لي 4 x plus 6. هنا عندي ال développement، يعني النشر، جوج fois x هي 2 x، جوج ناقص واحد هي ناقص جوج. دابا ولات كتكتب لي على هذا الشكل هذا بطل. جمع لي les x في طرف والاخرين في طرف، يعني 4 x، هاد 2 x غنجيبها هنا تولي moins 2 x égale moins 2 plus 6 في الجهة الاخرى moins 6. رضا، 4 x moins 2 x شحال؟ هي 2 x égale moins moins كنحطو، كنجمع هادو، جوج plus 6 هي 8. هنا عندي بطل الضرب، يعني عبارة عن جداء على produit، غيولي هنايا الله يرضي عليك قسمه، يعني division، غتولي x égale moins 8 sur 2. x égale، اجي نسولك، هنا ما كانش عندي ال réduction، يعني ما عنديش اختزال، خليتها بحال ما هكا. هنا استاذ عندي الاختزال، حط لي ال moins هنايا. 8 على جوج شحال هي؟ 4. 8 قسمها على جوج استاذ هي 4، يعني x égale moins 4. اش كنقول ليه؟ Moins 4 est la solution de cette équation. De cette équation. هذه الله يرضي عليك première étape. ندوزو لل deuxième étape حتى هي نوريها لكم الا بغيت ال méthode. اش من deuxième étape؟ هذه première méthode. ندوزو الله يرضي عليك ال deuxième méthode، ال méthode الثانية. هذه ال méthode الاولى، هنا ال méthode الاولى، هنا ال méthode الثاني. خدم بالطريقة اللي حبيتي، ما ديرهمش ليه بجوج، مزيان. اجي بطل، انا قلت معرفة الشيء خير من جهله. عندي الله يرضي عليك قسم على جوج باش تكفيني، قسم على جوج باش تكفيني، نكتبو شوية صغير. عندي 4 x plus 6 sur 6 égale x moins 1 sur 3. Voilà، هنا ملي كيكون عندك كسر واحد، كسر واحد، شوف هاد الطريقة هادي كديرها ديما. هادي غير حاله خاصه، الا كان عندي هنا fraction واحد وهنايا كسر واحد. اش كندير ليها استاذ؟ جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين، يعني هذا في هذا، يعني 3 fois 4 x plus 6 كتساوي لي هذا في هذا، 6 fois x ناقص واحد. الفوقاني ديال هذا في التحتاني ديال هذا، التحتاني ديال هذا في الفوقاني ديال هذا. Développer، 3 fois 4 x هي 12 x، 3 fois 6 هي 18 égale 6 fois x هي 6 x، 6 fois moins 1 هي moins 6، plus ب moins moins، و 6 fois 1 هي moins 6. جمع لي، ها هي عندي بطل هنا تساوي. جمع لي اخويا les x هنا، 12 x، هاد 6 x تجي هنا تولي moins 6 x égale moins 6 plus 18، تجيب الجهة اخرى moins 18. 12 x moins 6 x شحال استاذ هي؟ نجيو نكملو، 12 x moins 6 x، حط x وغدير 12 moins 6، يعني 12 ناقص 6 هي 6، تساوي moins moins حطها، و 6 plus 18 غادي تعطيني استاذ 24. هنا عندي multiplication، ياك؟ يجي هنا استاذ اش يولي؟ قسمه، يعني ناقص 24 مقسومة على 6. x égale ناقص، جينا 24 قسمه على 6 استاذ هي 4. شوفها مزيان، هاي ولي ما حكمش مقارنة واسع النظر، باش كتب لي هنايا moins 4 est la solution de cette équation. Ça va، نكونو كملنا دابا بطل la question numéro 1. غادي ندوزو استاذ دابا la question numéro 2. La question numéro 2، انا كنمسح السبوره فين ما تقريتي معايا ال question، الله يرضي عليك. La question numéro 2، اش عطاني؟ قال لي A، عطاني كاين A وكاين B. شوف بحال هذا النوع هذا ديال الاسئله، الله يرضي عليك، راه كنقولوا بلي الوليدات نهار الامتحان. دابا هذا الاستعداد للامتحان، الاستعداد للاختبار الاول وتا الامتحان، متفقين؟ يعني ما تقولش لا راه غادي نفهم في الفرض الاول، لا، حتى الامتحان باطل. اش قال لي؟ شوف، قال لي montrer que x plus 5 facteur x moins 7 égale شحال؟ x au carré moins 2x moins 35، ياك؟ Voilà، يعني قال لي بين ان هذا كيساوي هذا. شوف، نقدر نبدا ليه من هذا الطرف ونوصل ليه لهذا الطرف، نقدر نبدا ليه من هاد la partie هادي ونوصل ليه هاد la partie هادي، بحال بحال. مزيان. دابا غير بيناتنا استاذ، اش من partie غنبدا بها؟ من هادي لهادي ولا من هادي؟ اما احسن نبدا من هادي ون développer، يعني ننشر ونوصل لهادي، ولا نبدا من هادي ونحاول ن factoriser ونوصل لهادي؟ اللي حمق هو اللي غيبدا من هادي، حيت هادي ماشي identité remarquable، ماشي متطابقة هامه. شوفها من التخراج اللي خرج لك، راه كيكتب لي x x زائد ناقص، وهنا كيقول لك identité remarquable numéro 3، a plus b عامل a moins b. لا، راه a هي a، x هي x، plus moins ولكن هنا 5 وهنا 7. Voilà، ماشي بحال بحال. مزيان، يعني من هنا لهنا غادي ديرها في tronc commun، خليها الله يبارك، خاصك دير يا اما division euclidienne يا اما شي لعيب. اما هنا نبدا من هادي ون développer ها بطل ونوصل لهادي، سير. كيفاش غندير ليه؟ غنجي غندير x plus 5 facteur x moins 7 égale x fois، نبدا ن développer داك ال développement العادي اللي قريناه في اول cours عندنا في هاد ال quatrième. x في x هي x au carré، زائد في الناقص ناقص، x في 7 هي 7 x. دابا ندوزو ل 5، plus plus plus، 5 fois x هي 5 x، plus moins moins، 5 fois 7 هي 35. Voilà، مزيان. تساوي، خصني simplifier، x au carré ها هي، x x نحطها، ناقص 7 زائد 5، يعني moins 7 plus 5 شحال هي؟ كناخذ le signe ديال العدد الكبير هي moins، والكبير ناقص صغير، 7 ناقص 5 شحال هي؟ 2، عاد moins 35. شو مزيان هادي؟ وش هي هادي؟ والله الا هي كنقول لي donc اذا مزيان، donc هادي كتساوي هادي، يعني x plus 5 facteur x moins 7 égale شحال؟ x au carré moins 2 x moins 35. صافي صافي، ها هي اخويا، ناضي كلام. دابا غادي نكونو جاوبنا ليه على A، قال لي montrer que هادي égale هادي. دابا ندوزو استاذ B، قال لي déduire les solutions l'équation. Voilà، شوف، راني A B عندي داز ليا ثلاثه، donc راه B غتكون عندها شي علاقة مع A. اجي نشوف شنو هو العلاقة اللي بيناتهم. قال لي استاذ déduire les solutions، يعني استنتج حلول المعادلة x au carré moins 2 x moins 35 égale شحال؟ 0. Voilà، هادي B، هادي A. Very good، A B. مزيان، زيد استاذ، كيفاش غنديرو نحلو هاد l'équation هادي؟ استاذ، هادي deuxième degré، يعني تقدر تكون identité remarquable. اجي نشوفو. لا، ماشي identité remarquable، يعني هادي x au carré هي 35، ما كنعرفوش شي حاجة نضربوها في راسها وتعطينا 35. وتالي درنا ال racine au carré، هنا خاص تكون 2 في x في هاد ال racine، ما كايناش. لا، ماشي identité remarquable. Donc اش خاصني ندير؟ خاصني، قال لي déduire، سطر عليها، سطر عليها، سطر على ديك déduire، الله يرضي عليك. قال لي déduire، اش كتعني déduire استاذ؟ يعني déduire استنتج، يعني الا قال لي déduire ولا استنتج، افراس غنستنتج من هذا، متفقين؟ شوف مزيان التعبير استاذ، هذا هو التعبير، ماشي هو هذا؟ ولا نجيو لهذه، هي هذا. شوف واحد القضيه، نفترض انا ما خرجش هذه، نخدم بها هنا في B، نقول لي هذا هو هذا، يعني هذا اللي كيساوي لي هذا. شوف، اللي كتكون تساوي هذيك كيساوي، يعني هذا هو كيساوي هذا. Voilà، يعني شوف، x au carré ناقص 2 x moins 35، ها هي، نحيدها باش نعوضها بهاد les parenthèses هادو، يعني راه هي x زائد 5. عامل x ناقص 7، راه كانت في الاصل هذه، غير حسبناها ولقينا هذه، voilà، تساوي zéro. افترضوا ما خرجش هذه، نخدم بها حيت عاطيها ليا وراه قال لي montrer que، عطاها ليا استاذ. مزيان، هذه يا والله حتى كنعرفوها هو، والله حتى كنعرفوها. شنو كنقول ليه؟ هذا égal à zéro او هذا égal à zéro رضا، يعني x plus 5 égal à zéro ou x moins 7 égal à شحال؟ zéro. رضا، دير لي هذا الجواب، يعني x égal à moins 5 ou x égal à moins 7 ديال الجهة الاخرى هي 7، يعني او x كتساوي ليا 7. فرزت هنا x يعني الحل، فرزت هنا x يعني الحل. يعني اش كنقول يا استاذ؟ Moins 5 et 7 sont les solutions de cette équation. De cette équation. يعني بطل ناقص 5 و7 هم حلول لهذه ولا لهذه المعادلة. Ça va؟ مزيان، ندوزو أستاذ. La troisième question, قال لي résoudre les inéquations suivantes en représentant les solutions sur une droite gradée. Voilà. يعني عطاني 3 وعطاني deux inéquations. شنو هما؟ يعني الناس ديال العربية قال لي اخويا حل المتراجحات التالية ومثل الحلول على مستقيم مدرج، يعني droite gradée. Voilà، يعني هنا 3 اش عطاني؟ عطاني اول متراجحه 6 x، يعني inéquation، plus 1 inférieur ou égal، اصغر من او تساوي x plus 11. الناس اللي ما شافوش، الله يرضي عليك، الدروس يرجعوا يعطوا صندوق الوصف، راه كاينين الدروس، انا نخلي لكم فيه الدروس اللي كيدخل تبرع عليا مع راسك. مزيان، شوف واش باقي كيتسجل بعدا. Very good، مزيان. انا شوف معايا استاذ، donc دابا هنايا بحال شكل ديال les équations، غنجمع les x هنا وندير un الجهة الاخرى، يعني 6 x، x نجيبها هنا، moins x inférieur ou égal، تبقى هي 11، plus 1 في الجهة تولي moins 6 x moins x هي 5 x inférieur ou égal، اصغر من او تساوي 11 moins 1 هي 10. مزيان، هنا عندي، الله يرضي عليك، ضرب يجي هنا يولي قسمه، donc x، شوف، ولكن 10 هي 10 sur 5. رد البال واحد القضية هنا، الفرق ما بين les inéquations، les équations عارفين، هو ان الضرب الا الضرب ولا قسمه، يعني multiplication ولا division، اش كندير استاذ؟ كنشوف هذا ال nombre هذا اللي عندي هنا اللي تحول، ماشي هذا اللي هنا، هذا اللي تحول استاذ، واش négatif ولا positif؟ الا كان positif، شو هذا؟ positif يعني موجب، اذا غيجي هنا غيبقى le symbole هو هو، غيبقى ال symbole هو هو. اما الا كان négatif كيتحول ولكن كيتقلب ليا ال symbole، يعني الرمز كيتقلب. مزيان، يعني 5 موجبه غتجي هنا غتولي قسمه والرمز غيبقى هو هو. X inférieur ou égal 10 على 5، يعني 10 sur 5 هي 2. مزيان، 10 قسم على 5 غادي تعطيك جوج. يعني هنا باطل، اش غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه اخويا شوف اللي بغيتي، يا اما غادي تقول ليه tous les nombres réels inférieurs ou égal à 2 sont des solutions de cette inéquation، او لا غتقول ليه les solutions de l'inéquation sont tous les nombres réels inférieurs، أصغر، inférieur ou égaux à 2، يعني حلول المتراجحة هم جميع الأعداد الحقيقية الأصغر من أو تساوي 2. مزيان، وعبر كما بغيتي، كما كيعبر أستاذك عبر. شوف ديك la phrase اللي كيدير الاستاذ في القسم ديرها ليه، الله يرضي عليك، باش ما تكونش حساسية والو. مزيان، زيد، قال لي اخويا. دابا الله حلينا هاد l'équation، ولكن راه قال لي en représentant les solutions sur une droite gradée. Voilà، يعني خاصني ندير ليه واحد la droite gradée. Voilà، ناخدو مسطرة ديالنا، الله بالك نرسمو واحد la droite. مزيان، نديرو صا يعني مدرج مستقيم مدرج. Voilà، يقدر الله يرضي عليك استاذك كيدير واحد ال flèche هنايا، يعني غادا الجا positif، يعني le sens positif، mais الا ما داروش ما ديروش. كنقول لك ديما على حساب استاذك، متفقين؟ ديما تصالح الله يرضي عليك مع استاذك. اونجي عندي الله يرضي عليك deux، يعني الا كان مثلا zéro هنايا، مثلا الا كان zéro هنا، هنا غيكون un، هنا غيكون deux، هنا trois، هنا moins un، هنا مثلا moins deux، وغادي la droite ديالي، la droite ديالي غادي لهاد الجهه. مزيان، كنجي استاذ اول حاجه كنحط هو هاد deux هذا، ها هو هاد deux هذا، ناخذ واحد هذا خضر، كنجي كندير فيه واحد البودره. عقل كيفاش دير ليا la droite gradée، باش هادشي واش كيتسجل. بعض المرات كنتقول كدير واحد la droite، واحد لعيبه بحال هكا. مزيان، كنجي الى فهمتي بان جميع الاعداد الاصغر من جوج، يعني هنا قلت tous les nombres réels inférieurs ou égaux، شنو هما الاعداد، شنو هما les nombres les inférieurs ou égal à 2؟ يعني هاد تجي 1 0 moins 1 moins 2. ما فهمتيهاش استاذ، اش غتجي؟ غتجي هنايا، غتجي لهادي اخر حاجه، متفقين؟ وغدير واحد السهم بحال هكا، يعني من deux غادي لهاد الجهه، donc غادي تكون هنايا، يعني هنايا فين غادي يكونوا الشراطي. كان استاذك كيلون هاد البلاصه هادي لونها، كان كيدير الشراطي يدير ليه الشراطي، ما عندناش مشكل، المهم انك تعرف تمثل ليا مزيان. مزيان، كنجي كندير بحال هكا، كنجي ديما هنا بهاد الخويه كندير سهم، حيت الا جيت من هنا غيولي ماشي سهم، اللور ديال السهم. شوف الا جيت من هنا هذا مالو سهم، لا كنجي من هنا، ولا كندير بحال هكا كنجي من هنا، donc كنجي من الداخل. مزيان، زيد وهذا بطل بودره ها هي. دابا بقات ليا في هذوك ليديات ديال هاد l'intervalle، يعني ديال هذاك المجال، ليديات دوك ليديات كيفاش غيكونوا؟ واش غيكونوا مع هاد الخطوطه؟ مره كيكونوا دايرين هنا، مره دايرين هنا. بزاف ديال الوليدات ما كيعرفوش امتى يكونوا دايرين هوك، امتى يكونوا دايرين هوك. انا نعطيك القالب. شوف ملي كنطراسي ليا هادو هما الاولين، عاد كتجي ليديات. اش عندي؟ عندي ou égal à، يعني عندي بطل او تساوي. هذيك او تساوي اش كتعني؟ يعني سير مع دوك الشراطي، يعني مضامنه مع الشراطي، يعني معنقه ليا الشراطي. Donc معنقه ليا الشراطي غيكونوا لهاد الجهه هنا deux. مزيان، اما بطل كون كانت strictement يعني قطعا غيكون العكس. مزيان، ça va، خليو اخويا من المساله الاداء الله يرضي عليك، ونكملوا المثال الثاني. عندنا racine 5 x moins 3 x strictement supérieur à racine 5 moins 3. شو معايا مزيان هنايا؟ عادي جدا استاذ. اش غادي نديرو؟ غادي نديروها بطل. اول حاجه جمع، هما مجموعين les x هنا و les nombres كاينين هنا. واش نقدر نجمع ما بين هادو ولا؟ Donc اش غادي ندير؟ عندي premier terme، deuxième terme، يعني الحد الاول الحد الثاني، غنفاكتوريزي بالحاجه اللي كتعاود. شنو هي الحاجه اللي كتعاود؟ الحد الاول الحد الثاني. الحاجه اللي كتعاود استاذ هي x، فاكتوريزي بها. اش غتبقى ليا؟ Racine 5، يعني الا حيدتي x من premier terme الحد الاول غتبقى racine 5 moins، حيد هادي غتبقى ليا 3. ماشي واش درت هادشي تسجل؟ ترى انا ما فيها شويه الا كان زيد الوسواس، عرفتي داك الوسواس؟ والله راه مرض، الله يشافي اي واحد منه. كتكون كتسجل وكتقول او واش درت؟ زيد racine 5 ناقص 3. Voilà، اش درت هنا استاذ؟ فاكتوريزيت، يعني عملت ب x، بقات لي racine 5، بقات لي moins 3. الرضا هنا x، هنا racine 5 moins 3. شوف مزيان، هذا هنا ضرب، يجي هنا شي يولي قسمه. Voilà، يجي هنا يولي ليا. قسمه. مزيان، هذا هو الغلط اللي غادي نديرو اغلبية ديال الوليدات. شنو هو؟ انه غادي يجيب هذا من ضرب، غيجيبو القسمة وفرحان ملي تفكى من x، يعني في raison، ولكن غيتقولب ليا في هاد le symbole. علاش؟ حيت الا خدينا بطل calcul، ما عرفتش انا فين حاط calcul. المهم الا خدينا calcul، اجي نشوف المشكل هنايا. الشباب، ما لقيناش calcul، قلبنا عليها حتى عينا، نزطو روسنا بطل. انت شوف، ملي غادي دير racine 5، خرج هنايا، دير بطل moins 3، ياك؟ بلا ما نكليكي على تساوي، ما عرفتش فين تساوي كاع هنايا، وما عطينا ليا في الجناب هنا -0.76، يعني هاد العدد هذا راه سالب، négatif. يلا كمل معايا الفيديو بطل. بما انه négatif غيتحول للجهة الاخرى، ال symbole اش غيطرى عليه؟ غيتقلب، حيت ضرب ولا قسمه. كنشوف داك العدد، الا كان سالب كيتقلب الرمز، كان موجب كيبقى هو هو. دابا هاد العدد هذا راه عدد، هو عطاني -0.7، سالب، négatif، الرضا. زيد اخويا، هادي بطل خشيتها قلنا في calcul، غادا تعطيك بطل، الله يرضي عليك، غادا تعطيك شي حاجة négative. متفقين؟ ديرها في calcul وغادا تعطيك شي حاجة سالبه. donc الا كانت شي حاجة سالبه، يعني هذا سالب، الا حولته من هنا لهنا ضربي ولا قسمه، ولكن الرمز اش غيطرى عليه؟ غادي يتقلب الرمز، يعني x اصغر من جذر 5 ناقص 3 على جذر 5 ناقص 3 اصغر. متفقين؟ voilà، شوف معايا مزيان، x inférieur، strictement inférieur، هذا هو هذا، شطب عليه، اش يبقى لي؟ واحد. ملي كتكون 4 على 4، اش كتساوي لي؟ 1، واحد. ملي كتكون 2 sur 2، كتساوي لي واحد. الشيباني على الشيباني اش كتساوي ليا استاذ؟ تمشي هادي مع هادي، واحد. voilà، يعني تخربيقه على تخربيقه واحد، خاصها غير تكون نفس التخربيقه. الناس اللي غيمشيو باش يحيدوا ليا ال racine من ال dénominateur، غيضربوا في ال conjugaison، غيضربوا في ال conjugaison، غيكون مهم غادي يمشي identité، في الاخر غيلقاها واحد. مزيان، صحيح. وهذا خصك تكون حنزاج شويه، غادي تبقى لك واحد. x strictement inférieur un، يعني فرز x. donc بقى ليا غير نكتب لي دابا الجملة ديالي. اش غنقول ليه؟ نقول له استاذ، les solutions de l'inéquation, voilà, l'inéquation sont tous les réels strictement يعني قطعا، strictement inférieur يعني أصغر قطعا، inférieur au à، inférieur à، يعني حلول المتراجحة هم الأعداد الحقيقية، يعني les nombres réels ولا les réels directs، ماشي مشكل، strictement inférieur à un. voilà، قال لي بطل مثل على مستقيم مدرج، يعني droite غادي والادوات الهندسة موجودة على قبل les vecteurs، translation وهداك الشيء، على قبل الهندسه. غتبرعوا هاد العام ان شاء الله، حتى هاد العام ان شاء الله غتبرعوا. الصاد الصادا والدراري والشباب، وصلتي حتى لهنا، مازال ما درتيش j'aime، مازال ما درتيش commentaire زوين، والله كومونتيرات كيفرحوني بالله، فهمتي؟ ديك البلباله ديال الكومونتيرات زوينين، وهادي بلبله، بارطاجي مع شي صحابك شي هو باقي باغي يستافد مسكين. ولي تعالى الشيباني هاد العام هذا مبلبله معنا في الفيديو. زيد، عندي استاذ un، يعني تقدر تكون zéro هنا، واحد، جوج، ثلاثة هنا، moins un، moins deux وغادي. voilà، كنجي استاذ، اش كندير؟ كناخد يا اما ولا بحال كناخد كندير هكا وكنجي عندي استاذ strictement inférieur. المهم انا inférieur يعني الاصغر، اصغر هما الاعداد اللي هنايا، يعني اصغر من واحد، او لا inférieur à un، يعني هما les nombres اللي هنا. او لا جينا ندير واحد السام ما يشوفنيش استاذ، ما نخليهاش ليه يشوفني استاذ كي درت ليها. لا لا لا، فين طيحنا؟ نشد هاد العيب، هذا الرمز هذا، نديرو في الوسط وندير ليه هكا، يعني غادا لهاد الجهه وغتكون من A لهاد الجهه، voilà. كاين اللي كيقول لي: استاذ شراطي نتكي هوك ولا هوك؟ فين ما تكيتي ما عندناش كاسر. شو اللي تكيتي؟ المهم فين ما تكيتي، ماشي ضروري تكي هوك. كاين اللي كيعاود فوق من هذا غير بالسيلو بحال ما هكا، عارفين؟ بلون اخر مزيان وتتكي بحال ما هكا. اجي معايا، عندي بطل هنا strictement. اش كتعني strictement؟ هذا هنا علاش مشى مع الشراطي؟ حيت كانت ou égal، يعني ou égaux. هنا بطل واش غتمشي مع الشراطي؟ لا، راه عندي قطعا strictement، يعني غتكون ضد الشراطي. كنتمنى انك تكون تعلمتي لي هاد اللعيبة هادي ديال واش معنق ليا الشراطي ولا ما معنقهمش. الله يرضي عليك. هنا اذا كان مقطوع، قطعا مقطوع، ما في ما عندي ديرو الجهة اخرى مقطوع، يعني عاد هنا البطل اللي كان ou égal او لا او تساوي كيكون غادي مع الشراطي. ندوزو لل problème، يلا. بالنسبة بطل ال problème، اش عطاني فيها؟ هيا باش تبان لك شتا قدامك في الشاشه، الله يرضي عليك. قال لي اول حاجه: en suivant les étapes de résolution d'un problème. Voilà، يعني قال لي باستعمال les étapes، يعني الخطوات ديال حل l'équation، الله يرضي، ديال حل المسالة ديال problème. عندي بطل 4، ياك؟ كاين اللي كيدير 5، كل واش كيدير. هما 4 اللي كيتكتبوا ليا 4. شكون هما؟ اول étape هي choix de l'inconnue، deuxième étape هي mise en équation، troisième étape هي بطل يعني résoudre l'équation، او quatrième étape اللي هي vérification، وفي الاخر كندير conclusion. مزيان، هادو هما اللي كيكونوا. مزيان، يعني اختيار المجهول، صياغة المعادله، حل المعادله، التحقق، وفي الاخر كتكون conclusion، يعني خلاصه. بالنسبة راه هي عندكم بطل، غتبان لك تما. قال لك: dans un collège، la moitié des nombres des étudiants sont en première année، le quart en deuxième année et 70 des étudiants en troisième année. Voilà. Déterminer le nombre total des étudiants dans ce collège. Voilà. نعاود. قال لي dans un collège، يعني في واحد الاعداديه، قال لي la moitié des nombres des étudiants sont en première année، يعني la moitié، يعني النص كاين في première année collège، يعني واحد AC، يعني السابع. قال لي le quart، يعني الربع، كاين في ال deuxième année collège زعما، et 70 واحد كاينه في ال quatrième. قال لي: déterminer le nombre total des étudiants dans ce collège، يعني عطيني بطل العدد الاجمالي اللي كاين في هذا ال collège هذا. Voilà الشباب، اول étape ديالنا شنو هي؟ هي choix de l'inconnue. Voilà، يعني اختيار المجهول، قررنا اختيار المجهول، choix de l'inconnue. ف choix de l'inconnue يا بطل منين كنجبدو؟ ما شغليش انا. شوف، قرينا المساله، قرينا ال problème، ما شغليش منين كنجبد. دابا نعطيك القالب ونعطيك الحرفه، الشيباني غيعطيك الحرفه. خليني من اقرا المتعانيه قراءة. نقرا ال problème ديالي، ولكن منين كنجبد choix de l'inconnue؟ كنجبدوها بطل من la question. سير ال problème، قلب ليا فين كاين ال question. ال question راه هو الاخر، عطيني: déterminer le nombre total des étudiants dans ce collège. Voilà، يعني يا بطل شنو طالب مني؟ هو باغي كيقلب. علاش كيقلب؟ اللي déterminer، يعني كيقلب، حدد le nombre، العدد الاجمالي، يعني هو كيقلب ليا على العدد الاجمالي اللي كاين في هذا ال collège. Donc غنقول لي soit هذا المجهول، ذاك العدد الاجمالي، soit يكون 400، soit 500، soit 1000، soit 200، 100، يكون غير 50 مثلا. المهم هذاك العدد ما عرفوش شكون هو، باقي مجهول، كنسميه x. كنقول لي soit x، يعني soit x شنو هو؟ est هو le nombre total des étudiants dans ce collège. Voilà، مزيان. هذه اول خطوه. Deuxième étape شناهي؟ ثاني خطوة شناهي؟ هي mise en équation. واحد القضية نتفقوا عليها، الخطوات راه الاساتذة كاملين كنديروا اربعة ديال الخطوات ولا اثنين، مثلا خمسة ديال الخطوات، ولكن راه ماشي مشكل هادشي اللي غنكتبوه هنا. الا كان الاستاذ كتبوا لك في choix de l'inconnue ماشي مشكل، تعرفين طبق السياسة اللي كيخدم بها الاستاذ. مزيان، كتكون لا استاذ كيفاش كيخدم، mais كاملين عندنا النقطه، تعرفين كاملين نقطتنا مضمونه. المهم دير لي les étapes، تحط لي داكشي، يعني برافو عليك. مزيان، زيد. Deuxième étape، اول حاجة المجهولة بطل، يعني l'inconnue هو x. شنو هو x؟ هو le nombre total des étudiants dans ce collège. Voilà. Deuxième étape، mise en équation. يعني كنجبد بطل هاد mise en équation، كنمشي الله يرضي عليك ال problème ديالي واي حاجة عطيها ليا هوايا، يعني حروف كنقلب عليه انا بدلالة x، يعني en fonction de x. متفقين؟ بحالاش؟ قال لي dans un collège، ما قال لي والو، قال لي في واحد ال collège، يعني في واحد الاعداديه. زيد، اش قال لي؟ قال لي la moitié، سطر لي على la moitié، la moitié de nombre des étudiants sont en première année. خليك هنا، يعني شحال العدد ديال les étudiants اللي كاينين في ال première année؟ هو la moitié. La moitié ديالاش؟ ديال العدد total، ديال le nombre total. Voilà. شنو هي la moitié؟ نص بطل. يعني بطل بغيت le nombre، شنو الا بغيت le nombre؟ Le nombre ديالاش؟ Le nombre بطل ديالاش؟ Des étudiants sont en première année et شنو هو؟ يعني شوف، الا كان العدد، يعني le nombre كامل مثلا 400، مثلا 400، ياك؟ شنو هو la moitié ديالو؟ هو 200. Voilà. كي درتي لها؟ شديت 400 قسمتها على 2، يعني شديت 400 قسمتها على 2، حيت انا عارف بان le nombre des étudiants en première année هو la moitié. مثلا انا بطل le nombre total هو 1000، متفقين؟ يعني 1000. بغيت بطل الله يرضي عليك la moitié، بغيت العدد ديال première année هو la moitié. La moitié بطل شنو هي؟ 1000 sur 2، يعني هي 500. Voilà. اش درتي؟ درتي 1000 قسمتيها على 2. دابا انا بطل بغيت le nombre des étudiants sont en première année et شنو هو بعدا العدد ديالهم؟ هو la moitié. La moitié ديال؟ ديال le nombre total. Le nombre total شنو هو؟ هو x، يعني غندير x على جوج. او علاش غدير x؟ حيت باقي ما عارفوش واش 1000 واش 2000 واش ما عارف شنو هو. يعني المهم اللي عارفو هو x، غندير x sur 2، صافي. دابا ندوزو استاذ le quart en deuxième année، يعني الربع في deuxième année. اجي عاوتاني نقول لي le nombre، هادشي كامل غير باش نقاد لي l'équation. Le nombre des étudiants، غير اش كاينين شي وحدين اللي الاستاذ كيجي خفان زربان كيحطها، حتى تجي خفان زربان كتحطها. انا كندير لك هكا، كندير لك les étapes، حيت كل استاذ كندير لك، بالنسبة للاستاذ اللي كيدير كل étape على حقها وطريقها وهادي وكذا، ما نجيش نزرب عليك. مزيان، يلا اخويا. Des étudiants ياك sont en deuxième année et اش كنعرفوا عليه؟ بانه يعني قال لي الربع، يعني قال لي le quart en deuxième année، يعني الربع. الربع اش كتعني؟ يعني le nombre total اللي هو x مقسوم على 4. كاين بعض الاساتذة كيدير x مضروب في 1 على 2، يعني la moitié هو 1 على 2، كيضرب فيه x مضروب في واحد، صحيح، يعني x كطلع الفوق تولي x sur 2، يعني x على 4. زيد، قال لي بطل اي قال لي تما كاينه اخويا، قال لي يعني troisième année شحال فيها اخويا الله يرضي عليك؟ فيها 70، يعني 70. يعني اخويا le nombre ديالاش le nombre en troisième année est 70، صافي 70. يعني شوف، دابا ساليت بطل. اجي معايا، le nombre total شحال؟ X. يعني هذه واحد المدرسه. كلشي x. متفقين؟ عندنا اخويا ال première année وعندنا، الله يرضي عليك، ال deuxième année هنا، deuxième année، عندنا première année، عندنا troisième année. يعني مثلا واحد AC، واحد AC، جوج AC، 3 AC. Voilà، مزيان. اجي نسولك، هنا première année كاينه x على جوج، هنا كاينه x على أربعة، وهنا 70، وال total كامل شحال بطل؟ x. Donc اش كتعني؟ شوف، كتعني ليا بان x اش كتساوي؟ كتساوي x على جوج. يعني اتش شوف، total اش كيساوي ليا؟ واحد AC plus deux AC plus 3 AC. يعني première année collège، deuxième année collège، troisième année collège. متعرف total شحال استاذ؟ Total x. واحد AC شحال؟ واحد AC شحال؟ X sur 2. Deuxième AC شحال؟ X sur 4. و troisième AC شحال؟ قال لي 70. هاني عدد. Donc هذه الاربعه هي l'équation ديالي، غنشدو غنحطها هنا. Donc x اش كتساوي؟ X على جوج زائد x على أربعة زائد 70. صافي، وهذه راه هي l'équation ديالي. خطوه اللي كتجي من وراها شنو هي بطل؟ Résoudre l'équation، résoudre équation، résoudre l'équation ولا équation ولا بحال بحال. باش نتاكد، الله يرضي عليك، résoudre l'équation. Voilà، هاهي، ça va. Résoudre l'équation، résoudre l'équation بطل، اش كندير؟ كناخذ هاد l'équation هادي اللي حطيت هنايا، كنقول ليه هنايا on a x égale à x sur 2 plus x sur 4 plus 70. Voilà، وكنخدم نمسح هادشي هذا اللي درت هنايا. اسمح لي، الله يرضيك، شو هادشي واش باقي كيتسجل ولا نتقولبو؟ Voilà، باقي كيتسجل دابا. زيد دابا بطل، بحال كنحل معادله عاديه فيها الكسور، واحد ليا المقامين كاملين كاملين ولا عندهم كسر. اجي هذا علاش مقسوم déjà؟ على واحد. وهذا علاش؟ على واحد. نحط الراسه مقسوم على واحد. واحد، جوج، ربعة، واحد. أربعة وجوج من مضاعفات بعضيها، يعني غندير حلقة كبير فيهم أربعة، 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 أربعة. واحد فاش ضربتها باش تعطيني أربعة؟ في أربعة. X فاش ضربها في أربعة تولي أربعة x. جوج فاش ضربتها باش تعطيني أربعة؟ في جوج. جوج في جوج أربعة، يعني x غنضربها في deux، deux x. ربعة فاش ضربتها باش تعطيني أربعة؟ في أربعة، بقات هي هي، عفوا، x بقى هي هي. واحد فاش ضربتها باش تعطيني أربعة؟ في أربعة، يعني 70 غنضربها في أربعة. يمشيو ليا هاد ال dénominateur كاملين، غتبقى ليا 4 x تساوي 2 x زائد x زائد 70 في 4. 4 في 0 0، 4 في 7 شحال؟ 28. Voilà، يعني 28، يعني كلشي غتكون 280. مزيان، جمع لي les x في طرف. 4 x هي، 2 x جيبها هنا moins 2 x، x جيبها هنا moins x، égal تبقى ليا 280. زيد x x x حطها، 4 moins 2 هي 2، 2 moins 1 هي 1، ما كنكتبوهاش. شو صافي، يعني 4 خبزات ناقص جوج خبزات، جوج خبزات، جوج خبزات ناقص خبزه هي خبزه. تبقى ليا 280، وهو بطل الحل. هذا اش كيمثل ليا؟ الله يرضي عليك، كيمثل ليا le nombre total. Donc غادي نجي دابا ال vérification، في vérification. عارفين كاين اللي كيجي نيشان، كيجي نيشان كيشد هاد l'équation هادي كيعوض هنا 280، 280 على جوج 200. خويا، كاين اللي كيمشي شويه بشويه. هو le nombre ياك؟ Le nombre en واحد AC première année، première année، première année شحال غادي يكون؟ اي شحال عرفنا حنا ندير première année؟ X على جوج، يعني x على جوج. X باش نعوضها 280 على جوج، 280 على جوج 140. Voilà، يعني 140 واحد فاش؟ في ال première année. زيد le nombre des étudiants en deuxième année، deuxième. Année, voilà, deuxième année. Et شنو ندير deuxième année؟ ها هو deuxième année, x sur 4, يعني x هي 280 مقسومه على 4 تساوي لي 70. و le nombre en troisième année est 70 direct. اجي نجمعوهم كاملين ونشوفوا واش غيعطينا le nombre total, يعني 140 plus 70 plus 70 شحال غتعطينا؟ Zéro. الا جمعتيهم 140 عاد تجمعهم نيشان, 70 زائد 70 140, 140 زائد 140 280. Donc صحاح. كاين اللي كيوقف حد هنا, وقف لي حد هنا. كاين اللي كيزيد هاد l'étape هادي, كيقول لها conclusion, conclusion, voilà, conclusion ماشي sion, conclusion, voilà, la conclusion. كيزيد ليا بطل هاد l'étape هادي. هاد l'étape هادي اش كتقول ليا؟ كتقول لي يعني الخلاصه, يعني جاوب لي دابا على المساله. كنعاود نكتب ليه هذا, نهزو كيما هو نحطو هنا, غير هو بلاصه x باش كن remplacer ب 280, يعني غنقول ليه 280 يعني x est le nombre. صافي, نعاود نكتبها ليه هي le nombre total, حيت هو علاش مسولني على le nombre total ديالاش؟ Des étudiants dans ce collège. صافي, وحنا كملنا l'exercice numéro 1, واخا غادي يكون طويل. نتلاقاو ان شاء الله في l'exercice numéro 2. ها هي بطل, عندك الامتحان, حاول انك تخدمو وغادي نديرو ليه ان شاء الله التصحيح حتى هو في الحصه ديالو بوحدو. تشاو, تهلاو, نتلاقاو. ما تنساش دير داكشي اللي خاصو يدار. المهم انا كندير اللي عليا, حتى انت دير اللي عليك. عليك تشاو.